برسم الدورة 12 الندوة الصحفية ديال مباراة أطلس قنيطرة وفريق الفتح الرياضي. معنا الإله والنصور عن شو أطلس قنيطرة، المدرب السي سمير يعيش مدرب شو أطلس قنيطرة، والسي وليد الركراكي مدرب الفتح الرياضي، وبولهرود داعم الفتح الرياضي. شكرا لإخواننا باش أنهم يبداو الأسئلة ديالهم فيما يخص الأسئلة اللي تتعلق بالمباراة ديال اليوم، وشكرا. بصراحة ستا ماتش اكيليبري، ماتش ما كانش ساهل بالنسبة لنا، كان عندنا بزاف الضغط مع لي ريزولتا اللي دوزنا، كنا محتاجين ديك لي 3 بوان. لا ميثود ولا مانيير اليوم قلتها الدراري البلوز امبورطون اللي كان لنا هي نجيبو 3 بوان. ما لعبناش كورة اليوم الصراحة، مي سيتي بلان جو. كنا عارفين هذا الماتش غيتلعب في لي دوزيام بالون في لي جويل، كنا يفالي فيت سابيتوي au terrain. On est tombé sur une belle équipe de Khnifra, Adbona. Le match il était un peu fou, marquéna, Roma تعادلوا دغيا، عندهم عندنا une occasion حنا في لابار دو باسيل كنا نقدروا نربحوا بجوج واحد، ومن بعد هما عندهم باش يربحوا جوج واحد، ضربوا في البوطو وجاتنا ديك لوكازيون دو 2 عاونتنا باش ندخلوا في الفيستيار باش نتيقوا. دخلنا avec un plan de jeu en deuxième mi-temps. Il y a نتقاتلوا على le résultat peu importe la manière. On a joué beaucoup de longs ballons, on a été au combat مع les moyens اللي عندنا en ce moment. وجا ديك البينالتي اللي ارتحنا. Après, je pense qu'après le 3-1, c'était plus compliqué. J'ai fait des situations, mais ça nous a rassurés. Maintenant, voilà, on est content du résultat. La manière, mais nous, la vidéo, l'équipe de Khnifra, elle pose énormément de problèmes à Aïfaqa. On a beaucoup de confiance depuis le début de la saison. Ils ont des bons joueurs. Donc voilà, venir prendre 3 points, c'est vraiment bon pour nous. On a 2 matchs en moins encore. Mais voilà, félicitations aux joueurs, Matel Coach et Simena. Et félicitations aux Malouliens parce qu'ils ont vraiment fait un match d'hommes et de combattants contre une belle équipe de Khnifra. La chance, l'effectif, l'AIA et des bonnes équipes en face parce que le Botola m'a lâche. On est les champions en titre. Donc, le Botola, c'est que c'est les Farki et Nawak ou Ibrahim. Donc, أي match nous à 100%, à 200%. Encore lieu, même quand on a marqué le Tialet, maintenant coach Khnifra, ou on a le donc أي match fait de la dépense physique, fait de la dépense mentale, ou على les blessures اللي عندنا. Encore البارح خالص blessé, سكوما كان خصو يبدا حسب l'adducteur ودخلته واخا هيدا parce qu'il fallait tenir le résultat. Mais on va pas se plaindre, حنا عارفين هذا العام شنو كان غيستنانا. C'est logique. بالنسبة لي بالنسبة شي وحدين سي با لوجيك، مي جو با ديباتر. أنا باش نخدم مع الجروب ديالي. دابا عندنا دوزنا هذا الماتش، عندنا ماتش 3، عندنا ماتش 6، عندنا ماتش الأربع، وعندنا ماتش السبت. ومع عندنا ديجا 70 ماتشات. Donc là on a 5 matchs en 15 jours. Donc voilà, après les raisons, moi je les connais, كنحكيهم، مي كندبزو بحال اليوم باش نجيبو دي بوان باش نوصلوا الموا دو ديسمبر ان شاء الله مرتاحين. وكنعرفوا غتكون عندنا لا بريسيون تاع لا تريف، مي اون ترافاي لي جوار يترافاي. عندي الثقه في الجروب ديالي في ليفيكتيف ديالي، كاين دي جوار اللي غيرجعوا والحمد لله حتى هما كيتيقوا فيا. دونك فوالا كنمشيو عاديين، مي سي دور باسكو ملي ما كتوقفش اما المدرب اما اللاعبه كتشوف ديما ملي كتبغي ترتاح عندك ماتشات. ابخي ما غاديش نتحبها، سي لو لو دي زيكيب لي باغي يكبروا. انا كنضحك ملي كيقولوا كنحدد طاقه اللعابه ديالي. انا ماشي كارتيزيان. اليوم قبل الماتش كان عندي 7 بوان وغنقول غندابز مع الوداد اللي عندها 23 بوان. ولا قلتها اش غتقولوا؟ غتقولوا حماق هذا ديجا يشوف اللور. انا ملي بديت البطوله عندي 5 ماتش اون روتار، دونك اي ماتش اللي كنلعب كنشوف فرقه قبل مني وخصني نرجع عندها. دونك aujourd'hui l'objectif de mon équipe c'est déjà de sortir parce que حنا on est relégable. حنا اللي كنا الاخرين قبل الماتش ومن بعد غنشوفوا. حك انا عارف شنو عندي في الفرقه ديالي، عارف ليفيكتيف ديالي، عارف لو كالندري اللي عندي، وغندبزو في اي ماتش. حنا دابا كندوزو ماتش ابخي ماتش. دابا كتعرفوا التسريح ديالي، ديو اللي بغيتو نتوما. انا مره كنهضر باش نهضر، الدارجه ديالي مره ما كتقبلوهاش. بحال الفكره ديالي فرنساويه والهضره ديالي كتخرج لي
فرنساويه دونك سمحوا لي مره كنغلط. جي في بوكو ديرور دوبي كشي لا الماروك، جو مون اكسكوز، ولكن الناس ما كيفهمونيش ولا الناس اللي ما فهموش الهضره ديالي. اللي مهمه انا بالنسبه لي هي اللعابه اللي كيفهموا بعد الدارجه ديالي. اولا هنيئا فريق فتح الرباطي الانتصار. اليوم المقابله كي قال السي وليد كانت متكافئه. هذا غادي نقول شرف لمدينه خنيفره. ما نساوش بان فريق الفتح هو بطل المغرب، عنده لاعبين متمرسين. اليوم اللي دار الفرق هو النجاعه الهجوميه. ان كيف ما قال السي وليد الوقيته اللي حنا رجعنا في المقابله جاتنا الفرصه ديال المباراه بعد ما ارتطمت في القائم، وسبقت السي وليد تكلم بان منين حنا ضيعنا الفرصه هما سجلوا هدف ديال 2-1، عرفوا يدافعوا عليه، كانوا منظمين دفاعيا. تقاتلوا اليوم في المقابله، كان عنده ان بلون دي جو كيف ما تكلم هو من قبل، هو سبق بان دار ان بلون دي جو باش يجي مدينه خنيفره تعرف الضغط اللي تنديروا على الفرق ما ترجعوش للوراء. هو اليوم كانت عنده لاعبين اللي عندهم نجاعه الهجوميه، فمن بعد ما سجلوا الهدف الثاني عرفوا كيفاش يحافظوا عليه. اخر مباراه شيء عادي باش تجيك ضد المرتد، لان حنا ما كانش عندنا خيار، علينا نقلبوا على هدف ديال التعادل، قلنا لا باش نقلبوا على اهداف اخرى. تنشكر اللاعبين على المجهودات. خاصكم تعرفوا بان انا ما اول مره غادي نقولها بان غير مسؤول على النتائج، ولكن ما غاديش نتخبى فيهم. تنشكر على لو كوموندو اللي عندي فيه 13 14 لاعب، خصنا نعرفوا هذا الشيء. باقي اللاعبين ما عطاوش الاضافه، لان يا اما لاعبين اللي هما جايين من فرق ديال الهوات او لاعبين اللي هما غنقول بان ما كانتش عندهم تنافسيه. ولكن عندي 13 ولا 14 لاعبين حنا تنخرجوا منهم ماكسيموم. خروج ديال اللاعب منصور اثر علينا بشكل كبير، لان تنعرفوا البناء الهجومي من الوراء. ولكن خاص مدينه خنيفره تكون فخوره، لان اليوم حنا مع فريق البطل كنا نند ليه. مره اخرى تنقول هنيئا لفريق فتح الرباطي. فريق فتح الانتصار ديالو بالنسبه لنا حنايا الاداء اللي كنقوموا به دائما في الميدان ولا خارج الميدان هو اللي قمنا به. فكلامك على حق اننا ارتكبنا اخطاء فادحه هي اللي غيرت الكفه ديال المقابله. بالنسبه للمقابله كامله كان شويه الضغط على اللاعبين، شويه ملي سجلنا الهدف الاول حاولنا نرجعوا في المقابله، ولكن جاء عاوتاني هدف عن طريق خطا. بالنسبه لنا حنايا كنا عارفين ان المقابله غتكون صعيبه ضد فريق الفتح اللي كاين لاعبين ديالو كيمتازوا بخامات طويله، واللاعبين اللي ما كينزلوش يديهم، وعارفين روزنا ان لاعبين مع بطل المغرب كان كيقوموا بلقاءات جيده، ولكن كينهزموا حتى هما كينهزموا بالتيطاي اللي ما كيتحكمش فيه ولا مدرب ولا. حنا اليوم بالنسبه لنا قمنا باللي علينا كلاعبين، قمنا بقينا ما نزلناش يدينا الماتش كامل. ملي كيتمركوا علينا دوك الاخطاء المدرب ما عنده ما يدير فيهم، ولا حنا اللي كنتحملوا المسؤوليه، يعني اخطاء فرديه. ومقابله غادي نساوها كجميع المقابلات لان العام طويل، وان شاء الله مازال نعاودوا في المقابلات الجايه. وحنا خسرنا مع فريق اللي قوي بكل صراحه، فريق اللي غيلعب الشامبيونز ليغ، وفريق اللي عنده لاعبين كثار، يعني عنده لي بلاص ديال الشونج كيبدلوا، عندهم يعني العديد من اللاعبين اللي ممتازين. بالنسبه لنا حنا ان شاء الله غادي في الطريق الصحيح، وضاعتنا تروق في البلاد ديالنا، غادي نعاودوا ان شاء الله تينا خارج الميدان. واللي كنتمنى هو الجمهور يساعدنا ويساند اللاعبين، لانهم كيديروا واحد المجهود اللي كبير، رغم الظروف وداك الشيء الانسان كيتقاتل حتى لاخر رمق. وشكرا للجمهور اللي جات ساندنا، وغنحاولوا ان شاء الله باش نعاودوا ان شاء الله في المقابله الجايه. اللي شاف الشوط الاول كانت مقابله مفتوحه، كانوا الهجمات الطرفين، كان لقاء قوي. فريق الفتح خلق عده فرص، حنا اللي كنا تنطبقوا على المنافس هو ترغموه باش يرتكب اخطاء. اليوم السي وليد عنده حتى هو بلون دي جو، رغمنا حتى حنا باش نرتكبوا الاخطاء. كيف ما قال سي منصور كانت بعض الاخطاء في الدفاع، هذا هو اللي منح لهم باش يسجلوا الاهداف. الوقت اللي تنكونوا هنا مسيطرين هما تيسجلوا الهدف،
واللاعبين ما تنزلوش يديهم. رجعنا في المقابله مره اخرى، جاونا فرص عاود باش نسجلوا الهدف الثاني. تنظن بان المقابله مشات في اللي سجل الهدف الثاني هو اللي كان غادي يفوز بالمقابله. اول حاجه كنبغي نشكر جميع اللعابه على الفوز هذا، على هذا التوقع اللي حصلنا اليوم. كما كتعرفوا كما كنقولوا حنا كشر عندنا القيل والقال، والدراري اليوم قرروا انهم خاصنا نفوزوا بهذه المقابله وخصنا نرجعوا للسكه الصحيحه. كما كتعرف راه التيران صغير كيدير الكارديان ديكاجمون كتوصل للكارديان الاخر، يعني كنا عارفين اننا غادي يكون لا لعب لا والو، يعني غادي يكون تير بزاف وليزيون بالون، غادي يكونوا جدات بزاف. كنبغي نشكر اللعابه على الكونسيل اللي عطانا الكوتش، انا ابليكي كاع لي كونسيل خدمنا عليهم هاد لا سيمين كامله. وكما كتعرفوا هاد 3 بوان ترجعنا ان شاء الله باش تعطينا واحد المعنويه واحد الاراده باش نحصلوا على واحد 3 بوان ان شاء الله السيمانه الجايه. وكما كتعرف كنبغي نشكر كاع اللعابه وكاع مكونات الفريق على هاد الفوز. على السؤال ديالك، حنا عندنا تنديروا واحد النهج تكتيكي، عندنا ان بلوك لا المهاجمين ولا وسط الميدان ولا المدافع، كلشي تيقوم بالدور ديالو. تتشوفوا اول مدافع عندنا هو المهاجم، نساوش الدور اللي تيقوم به نور ديال الكوتش من الناحيه الدفاعيه، زياده على المهاجم اللي تيكون معاه سواء سي دي بي او تنقرا. فاحنا ملي تنخدموا كفريق متكامل. بالنسبه للاهداف، هذه ثاني مره وانا تنسمع هذا السؤال بان تنسجلوا من اهداف ثابته، وانا غادي نذكرك بان سجلنا ضد فريق الوداد البيضاوي هدف ديال تونغارا، ضد فريق اكادير في الهدف ديال نعمان. اليوم سجل اللاعب لاركو، فحبذا لو كنا تنتقلوا باقي عندنا خدمه كبيره في الكره الثابته، لان تنحصلوا على كرات كثيره قدام مرمى ديال المنافس ما تنستغلوهاش. ما عرفتش انا فين تيبان لك هذه الكره الثابته اللي تنسجلوا. السؤال ديالك تنحترمه، ولكن بغيت التوضيح ان هادو 3 ديال الاهداف اللي سجلناها الكرات من الاول.